ها شباب. شنو عندها الدرس؟ شو القصة؟ معقولة ما تعرف شنو عندنا؟ ولا شفت الجدول ولا لي خلق. عندنا جغرافيا يابا، جغرافيا. اوه هم جغرافيا يابا، ايش قد اكره هاي المعلمة. ليش تكره المعلمة ام الجغرافيا؟ هاي انت قلت ام الجغرافيا، احنا هسه ايش راح ناخذ؟ جغرافيا. يعني راح ناخذ بتها، اكو واحد يحب عمته، اكرهها هي والمادة مالتها. زين هسه المادة ليش تكرهها؟ بعد هي المدرسة مسويه عرض، اللي يكره المعلمة يكره المادة ببلاش، واللي يكره ثلاث معلمات يكره المدرسة كلها. هاي شنو هاي؟ يلا. ما سامع بهالعرض. جلوس. ست اليوم عيد ميلادك؟ واني ايش مدريني؟ انا رحت للادارة من بداية السنة وسالتهم على عيد ميلادك وكتبته بالدفتر، وامس رحت جبت هاي الهدية. شفتوا زميلكم ايش قد حساس وعنده ذوق؟ يدور على عيد ميلاد معلمته ايش وقت حتى يجيب لها هديه. شكرا ابني، تفضل. لا يا ابوك، انت من قبل شوي تقول اكرهها واموت من عندها. اموت من عندها، بس انا تدري فيها بالجغرافيا كل شيء ماكو، يعني انا تسالني وين ساكن يا بلد والله ما اعرف، فانا خفت لا ارسب فجبت لها هديه عمود تمشي اموري، تمشي اموري بس. والان عندي سؤال مهم، وهذا السؤال اللي راح يجاوب عليه راح اضيف له 10 درجات على المعدل، لان هذا السؤال ما موجود بالكتاب، بس العبقري بالجغرافيا واللي عنده معلومات يعرف يجاوب عليه. اخوان انا بهذا السؤال بعد مو وياكم، تدرون بي انا بالجغرافيا كل شيء ماكو. السؤال هو كم مساحة العراق؟ تفضل. 435,000 و52 كيلو متر مربع، تبلغ مساحة اليابسة منها 434,128 كيلو متر مربع، وتبلغ مساحة المياه 928 كيلو متر مربع. ما شاء الله ما شاء الله، شنو هالشطارة؟ شنو هالعبقرية؟ انت شنو؟ بس تدرس؟ صفقوا له لأحمد. لا يا لوتي، وكم من الصبح لسه تبكي بوجه الله، ما احب الجغرافيا، اكره المعلمة، بعد قوم درس المادة مكانها. اموت من الجغرافيا، بس سبحان الله هذا السؤال يوم اخوي الكبير قال لي اياه، انا بالجغرافيا كل شيء ماكو يا اخوان، والله كل شيء ماكو اصلا ولا ادرس، هو الامتحان اللي فات غير صفر، ولا سؤال جاوبت، ولا سؤال. اي صدقتك. واليوم بنهاية الدرس راح اوزع لكم نتائج الامتحانات اللي ما شاء الله كلكم جايبين صفر بيه. مو قلت لكم راح اخذ صفر، مو قلت لكم صفر. عدا طالب واحد ناجح، ومو بس ناجح، جايب 100%، وهذا الطالب المجتهد الشاطر العبقري بالجغرافيا هو أحمد وحيد. الله، صفقوله صفقوله قاطع، صفقوله. ضربة حظ والله، ضربة حظ، ما ادري شلون جت من 100، انا مال صفر، باقي المواد ارسب، باقي المواد ارسب، والله كل شيء ماكو، كل شيء ماكو، كل شيء ماكو. وهسه ندخل بدرس اليوم. لا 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 ست، الدرس اللي فات اعطيتينا واجب، قلتي لازم تحلونه بالدفاتر تجون حالينه. ايه اكيد كلهم حالينه. حالينه اكيد اكيد حالينه. بس تفضل ابني احمد. ولا واحد حاله، كلهم سالتهم قبل شوية، ولا اقول لك ست من النهاية فتشينا مثل ما قال احمد. يلا طلعوا الدفاتر، تفتيش تفتيش. لا يا لوجي ست ست تلحقيني، ست ست تلحقيني، ست ست.